السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا بكم أحبابي في قناتكم جمال المرأة العربية للوصفات الطبيعية. النهاردة معانا وصفة ممتازة جدا لعلاج ضيق التنفس وفي نفس الوقت التخلص من الكحة الشديدة، سواء كانت الكحة الجافة أو غير. معانا وهو كوب من المية الدافية. زي ما بقول لازم الماء يكون دافي علشان خاطر يفيدكم في الوصفة اللي معانا النهاردة. والمكون التاني اللي معانا حبة من الليمون الأخضر، ويفضل طبعا يكون الاخضر مش الاصفر علشان خاطر يفيدكم برضو في علاج المشكلة دي بصورة ملحوظة. وهنحتاج كمان معانا القرنفل او المسمار. القرنفل او المسمار بالشكل ده زي ما انتوا شايفين، بس احنا طبعا مش محتاجين ان هو يكون اعواد، احنا محتاجينه مطحون بالشكل ده. هنطحنه في البيت بكل سهولة وبكل امان باي اداة احنا بنستخدمها. بس كده. ومحتاجين كمان العسل الحر او العسل الابيض. دي كلها المكونات اللي احنا محتاجينها علشان خاطر نتخلص من مشكلة ضيق التنفس ومشكلة السعال بصورة ملحوظة جدا بأمر الله. مجرد ما انتوا هتطبقوا الوصفة اللي معانا النهاردة بنفس الطريقة اللي انا هعملها معاكم، هتتخلصوا تماما من المشكلة دي في خلال 3 ايام بأمر الله. هنبدأ على بركة الله في وصفتنا. في وصفتنا الممتازة جدا بأمر الله النهاردة للتخلص من السعال وضيق التنفس. فعلا الوصفة دي ممتازة جدا ومجربة 100%، هتساعدكم بصورة كبيرة جدا على التخلص من المشكلة دي بسرعة وجيزة. يعني في خلال 3 أيام بأمر الله هتتحصلوا على نتيجة ممتازة جدا للتخلص من السعال والتخلص من ضيق التنفس وراحة ممتازة جدا في الصدر بأمر الله. هنبدأ أول حاجة نجيب معانا كوب كبير بالشكل ده زي ما انتوا شايفين، وهبدأ اخد مية تكون دافية او مية تكون خارج التلاجة. اهم حاجة في المرحلة دي ان احنا ما نستخدمش الماء المثلج او الماء البارد. تمام. هناخد المية العادية بالشكل ده اهو. هناخد كوب مليان زي ما انتم ملاحظين، وهناخد كمان عليه مكون تاني من المكونات الممتازة جدا اللي بتساعد بصورة حلوة جدا على التخلص من المشكلة دي وتخلص من ضيق التنفس وكمان السعال بصورة ملحوظة. محتاجين حبة من الليمون. لو حبة الليمون صغيرة زي اللي انتوا شايفينها دي بناخد الحبة كاملة، ولكن لو حبة الليمون عندك بتكون كبيرة هناخد نص حبة الليمون بس مش اكتر من كده. هنبدأ ندعك عليها بالشكل ده علشان نستخرج كل عصير الليمون المتواجد فيها. وهبدأ بأمر الله أقطعها وأبدأ أعصرها على المية اللي معايا. بسم الله. محتاجة كل كمية عصير الليمون الموجودة في حبة الليمون بالشكل ده زي ما انتم ملاحظين كده. كده تقريبا اتحصلنا على كل كمية عصير الليمون المتواجدة، الغني طبعا بفيتامين سي اللي هيفيدنا بصورة ملحوظة في حل المشكلة دي. تاني مكون محتاجينه معانا وهو من المكونات الممتازة جدا وهو القرنفل او المسمار. القرنفل او المسمار من الحاجات الرائعة جدا اللي بتفيد في حل المشكلة دي بصورة ملحوظة وتخلص في نفس الوقت من السعال وتخلص من ضيق التنفس بصورة حلوة جدا بأمر الله. ولكن احنا مش هناخده اعواد بالشكل ده. في الطريقة الاولى اللي احنا هنستخدمها محتاجين المسمار او القرنفل يكون مطحون طحن ناعم جدا بالشكل ده زي ما انتوا شايفين. احنا طحناه طحن ناعم جدا زي ما انتم ملاحظين. وهنبدأ مع بعض ناخد كمية صغيرة جدا على راس المعلقة بالظبط. اخد زي ما بقول كمية صغيرة بالشكل ده مش اكتر من كده. تمام. وهبدأ اقلب المكونات كويس جدا مع بعضها. وبكده اتحصلنا على مشروب ممتاز جدا لحل المشكلة دي في أسرع وقت. زي ما بقول في خلال 3 أيام بأمر الله هتحصلوا على نتيجة ممتازة جدا في التخلص من المشكلة دي وتخلص من ضيق التنفس بصورة ملحوظة. أهم حاجة احنا بنقلب المكونات كويس جدا لحد ما كل مطحون القرنفل يدوب معانا تماما، ونكون اتحصلنا على خليط ممتاز جدا بالشكل ده. وهنبدأ نضيف عليهم مكون من المكونات الحلوة جدا برضو اللي بتفيد في حل المشكلة دي وهو معلقة من العسل. هناخد نص معلقة بس من العسل، مش محتاجين كمية كبيرة علشان خاطر يفيدنا برضو في حل المشكلة دي بصورة ملحوظة بالشكل ده اهو.
هاخد الكمية دي كده وابدأ اقلب المكونات تاني، وبكده المشروب بتاعنا يكون جاهز. هنقول مع بعض ازاي هنستخدمه دلوقتي بالطريقة الصحيحة علشان خاطر ما يسببش اي حرقة في المعدة او اي التهابات في المعدة. احنا هنبدأ ناخد المشروب اللي معانا ده مرتين في اليوم، ولكن هناخده بعد الاكل، مش هينفع ناخده قبل الطعام، هناخده بعد الفطار مباشرة، والمرة التانية هنبدأ ناخده بعد الغداء مباشرة. بأمر الله هيفيدكم إفادة عظيمة جدا في التخلص من المشكلة دي بصورة ملحوظة. بالنسبة للطريقة البديلة اللي احنا ممكن نستخدمها، هنستخدمها ازاي؟ هناخد معلقة بنفس الوضع من القرنفل المطحون، وهنبدأ نضيف عليها برضو عصير الليمون بنفس الطريقة، وهنضيف عليها المية، ولكن بدل ما المية تكون باردة بالشكل ده هنبدأ نرفعها على النار ونبدأ نغليها لمدة 5 دقايق أو حتى الغليان مش أكتر من كده، ونبدأ نصفيها. وهنبدأ ناخدها بنفس الطريقة، هناخدها مرتين في اليوم، مرة قبل الفطار بعد الفطار والمرة التانية بعد الغداء. وفي خلال برضو 3 أيام هتلاقوا نتيجة ممتازة جدا في التخلص من المشكلة دي، مشكلة دي التنفس ومشكلة السعال، سواء الجاف أو سعال الموجود في بلغم، هيعمل على طرد البلغم من الصدر. وبالحالة دي هتحصلوا على نتيجة ممتازة جدا بأمر الله في التخلص من المشكلة دي. طبعا المشروب اللي معانا النهاردة يصلح للمرضعات مفيش أي مشكلة، لكن الحوامل منصحش إنهم يستخدموه نهائيا. الأطفال برضو من سن 7 سنين وفما فوق ممكن يستخدموه بكل أمان. وبرضو أهم حاجة زي ما بنبه وأقول إن احنا لازم حبايب قلبي نستخدمه بعد الأكل مش قبل الأكل، عشان ما يسببش أي حرقة في المعدة بأمر الله. كده تكون خلصنا وصفتنا. بتمنى من ربنا فعلا. ومن الحاجات المهمة جدا اللي لازم انبه عليكم انكم اثناء فترة العلاج بالمشروب الممتاز اللي معانا النهاردة ده بامر الله لازم تبقوا حريصين كويس جدا على انكم حتى شرب المية لازم نشربه مية دافية. يعني يستحسن لو احنا ندفيها شوية قليلة جدا على البوتاجاز وتكون فترة وبعد كده نشربها، ده هيعالج جدا، هيساعد جدا في العلاج بصورة سريعة، وهيخلصكم من المشكلة دي في وقت قصير جدا بأمر الله. تتبعوا نفس النظام اللي انا بتكلم عنه في شرب المشروب اللي معانا، ان احنا ناخده مرتين في اليوم، ولازم يكون بعد الاكل مش قبل الاكل. كمان هتستفادوا جدا في تعقيم الفم والتخلص من روائح الكريهة، وفي نفس الوقت لو في اي بكتيريا موجودة في اللسان او في الامعاء هنتخلص منها تماما بامر الله، لان القرنفل من الحاجات المعقمة جدا والمطهرة، وفي نفس الوقت هيديكم ريحة نفس منعشة جدا ان شاء الله. حاولوا برضو قبل ما تستخدموا فعلا نكون عند حسن ظنكم. اكيد بحبكم جدا في الله. دمتم في حفظ الله، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.